أيها الغرباء الذين يبدؤون من جديد بعيدا عن الأوطان أيا كانت الأسباب، بعيدا عن أصدقاء الطفولة والصبا، بعيدا عن البيت العتيق الأليف اللامنسي بجذور نارية ترتجف بردا في شوارع الغرب المثلجة. أيها الغرباء الذين يستقبلون سنة جديدة بالغصة السرية مثل فراشات معلقة بالدبابيس على جدران الوحشة، أينما كنتم تذكروا أن الشرياني المفتوح على الورقة الملقب بالكتابة هو منكم ومعكم. تذكروا أنني أشاطركم ذلك الدمع العصي، تلك الأصوات الخافتة عند منتصف الليل، وانشطار الروح إلى شخصيتين، واحدة تتابع سهرتها في الغرب وأخرى تمشي في شوارع الذاكرة وبيوت قرى الحنين، كأي دكتور جيكل ومستر هايد حاضر في المكانين معا. يرقص تشارلستون في نيويورك والدبكة في لبنان ويسبح في نهرين في آن. أيها الغريب، تذكر أنني أشاطرك نصف القلب خلف ابتسامات الكبرياء، أشتم رائحة غليون التجلد وأنت تدخن فيه تبغى الذكريات. تذكر أنك لست وحيدا بقدر ما تتوهم، أستحم معك تحت شلال التوق المستحيل، وضعك إلى قلب أبجديتي بدفء المحبة كطفلين في ميتم كوكب الأرض يتدفأ كل منهما بالآخر في كهف الصقيع والمجهول. ها أنا أركض في ممشى قطار منتصف الليل الماطر عكس اتجاهه، وأحاول أن أجفف عن وجهك قطرات المطر، أم تراه دمعك؟ ميلادا مجيدا أيها الرجل الوحيد، وسنة جديدة قدر الإمكان. أعرف أنها تمطر سرا بين قميصك وعنقك وبين جلدك وعظامك، أعرف أنك ترمم أزمنة مهلهلة في الوطن وتنسب إليها فضائل لم تكن لها كلها، أعرف ذلك لأنني مثلك. الأيام تحفر في أعماقنا بئرا سرية نهبط باستمرار إلى قاعها، نختبئ في الظلمة لنهدي بالعربية ونحن نرقص الراق ونرطم بالإنجليزية.